انا خويا ديدي عين الله، حنا جبتو عين الله، كتقول لي شابك معاه. مازال راه غير جات مع الشتا، ما لقيتش كيفاش ندير. انت مول الخير يا خويا المهيدي. كنقول عمران حنا كابين معاه. هارون انا فيا العطش، شنو خاصني؟ الماء. اللهم بارك، واحد الذكاء عنده خارق ما شاء الله ما شاء الله. تبارك الله خويا، شوف عرفتي خارجه عنابك صاحبنا، والله الا عنابك والله. يا سلام، هاي كي جاتكم التحميمه اخوتي؟ يلا قولوا لنا كي جاتكم التحميمه، كي جاتكم؟ واللي جا الفاس مرحبا به. تكمد العظيمات، تكمد العظيمات ديالك. نعم سيدي، مرحبا والف مرحبا. الحبيب اخوتي، الله يعطيك الصحة مهمتي الحبيب مسكين قدت لي كلشي. انا قلت لها صاوبي لي غير الحريره، ما خاصني حتى شي حاجة من غيرها. قلت لها انايا محدي مثلا هنا، قلت لها كل نهار الحريره، خصنا كل نهار الحريره ياك؟ قول لي، شوف فيا، كل نهار الحريره، قول الحريره. شو خيك سليمان مالو كيبكي؟ سير شوفو مالو، سير قول له مالك اخي، سير راه مزيان، ما كيبغيش يزيد لعندو، راه مو كتوصيه. يلا اجي لهنا تفطر، زيد لعندي، زيد تفطر. ضحك معاهم، دير لهم ضحك، قول لهم السلام عليكم، قول لهم، قول لهم هاهم العائلة هنا، قول لهم السلام سلام، دير لهم السلام، قول السلام، دير لهم مح مح هكا بيديدا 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 بيديدا، يعطي عليك. ما تهنيناش دابا، تهنينا ولا ما تهنيناش؟ هنينا. شو كي كيدير بيد؟ اتهنينا ولا ما تهنيناش؟ هنينا. انت اللي هنينا. شت انت شت، والله يا بابك ما تفطر. شو كي؟ لا حول ولا قوة. ناس حدا شي النقطة اللي بغيت نقول لكم، ها هو ناس حدا، هو خايفين من جبل. شو كي جاي حابط حداها، ما كيجي حدا حتى شي واحد. نتوما هنا واحد البيت راه جاي، البيت بوحدو كاين من هنا. من بعد نصور لكم الدار كاملة، الوالدة ان شاء الله كتبيع. انا غادي انا وخويا عبد الاله وخويا عمران البطل ديالكم، ها هو البطل الصاعد، ها هو السلام. عمي عمران بان لهم اصاحبي في الكاميرا، الناس كتقلب عليك. انا شيخ، ها هو السلام عمران. like باش العائلة تكبر. ديك la famille، وليدي ما يتبعك غير اللي يبغيك. انتم خوتي الطريق ان شاء الله لا الله. تهلاو في الطلقان اخوتي، والله الا تهلاو في الطلقان هنايا في فاس، والله الا ما شاء الله. المهم داكشي والله الا تبدل، البركة الله وصافي. الجهة ديال طريق الصفراء ومركب اجواء تماك واعرة ناضي. ايوا كي كنقولوا الدخلات وداكشي ديال برا كلشي مزيان الحمد لله. انت انا ها هي ميسر، ميسر هي تونس مشات معنا ما نديرو ان شاء الله نعوضوا لهم. لا ديك ميسر ما كايناش تونس، راه حيدوها وقيل. لا ها هي تونس، ها هي مازال ما حيدوها اخوتي. انتوما ان شاء الله نعوضوا لها، نعوضوا لها المعزه وما دير. الجزائر اليوم حمرات لنا وجهنا ما شاء الله. تنزانيا جزر القمر. حتى الدقيقة التالية والله الا زعزعوهم يستاهلوا. اللهم بارك. بصحتهم وراحتهم. الربع مع نيجيريا ان شاء الله يكون خير ان شاء الله. ان شاء الله تفوز ان شاء الله. انا اخوانا اخوتي rond-point، شنو كاين في وسط ال rond-point هذاك؟ راه كتاب. سير عايز. لا لا ما شاء الله. انا الاخ هيثم. هنايا السباق اخوتي، حنا خدام على مرجع خوتي. فاس زويونه، واللي جا الفاس مرحبا به. الا ما كنتش انا هو كاين خويا، كاين الميمه. اللي جا الفاس مرحبا به اخوتي، والله الا الباب ديالنا مفتوحة في وجه اي واحد. مرحبا مرحبا من القلب، ماشي شفويا وانما من القلب. والله الا مرحبا باي واحد. كنتي واحد جيتي عندك شي حاجة، جيتي الله يحفظ عندك الطبيب هنايا كاين، كنتي خارج مرحبا بك. دخل غير الخاص تواصل معايا، لما كنتش هنا صيفط لك اللي يتلاقاك. عمي عبد الاله هو هنايا عاوتاني سوى التدخلات السريعة، ديما كتلقى حاضر في الخير. ها هو خويا عبد الله الاله يجعل ما الناس سخاش. سباقين للخير اخويا. بينهم خويا عبد هيثم، الإله. نطلب دور عند خويا عبد الاله. يا ربي الحبيب نقلب الكاميرا. غير هكاك دور عنده صاحبي. راك خويا. ها هو خويا عبد الاله. بلاتي اخويا شنو لا خويا خير. قلبنا دينا سيلفي. قال لك يعني شوات الزوجة الثانية. ها هي هذه راه معروفة تبارك الله هنايا. ديري story. تبارك الله سواء مشوات الزوجة الثانية. الزوجة الثانية غير وحدة باك وحدة وصابنا نتكافاو معاها. الله يرزقنا. غير وحيدة هي الشرع عطانا أربعة ولكن صراحة قاصحة. غير وحيدة غير وحيدة. يا انت راه غير الطريق انت مول الخير. ما تبارك الله. شكون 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 مرانا. خوتي بيوت دايرينهم هنا كتبدل فيهم، ما تخافش السيد المشاهد. هادو بيوت هنا كتبدل فيهم، ها انتوما دخل هنايا. خرجة هي هادي اخوتي، تماك دايرين بلايصه فين كيصليو الناس. خرجة الملاحقة بها خرج الناس حميمة زوينة. شنو باغي دير؟ هادي انت اللي حاطها هنايا ولا شنو؟ ياك ماشي انت. السلام عليكم. واحد التحميمه بعدا. اول حاجة الله يرحم لهم الوالدين، داك الدراري الكياسه اللي كاينين هنا لداخل، الله ينقيهم من الذنوب ويرحم لهم الوالدين. عرفتي تهلاو فينا، يعني كي كيتهلاو فيكم تهلاو فيهم. هذاك 10 كلشي راه حمامه لداخل، كلشي حمامه، كلشي راجل هنا كيتخبى صاحبي. الناس كيسولوا عليك انت كتخبى. يلاه هضرنا. كي جاتك التحميم؟ التحميمه ناضيه يا شد اخويا. خوتي اللي جا لهنايا الفاس غادي نقول لكم اجيو لهنا، كاينه على الله ما شاء الله عندنا هنايا راه خارجه في النواحي ديال فاس، اللهم بارك. احسن تحميمه كاينه على الله، وكاين كاين كاينه هذه العوينة، وكاين يعقوب يعقوب كاين يعقوب كاين العوينة. يا سلام تحميمه ناضيه اخوتي، اللي جا مرحبا به ضروري اخويا. وصلنا حتى ناضيين. يا سلام هاي كي جاتكم التحميمه اخوتي؟ يلا قولوا لنا كي جاتكم كي جاتكم. احسن حاجة هي الغفلة. الحمد لله رحمة الله خياتهم، الله ينقينا من الذنوب اجمعين. ياك اخويا داكشي ناضي. شنو تقول لهم يجيو لهنا يتحموا ولا ما يجيو؟ اللي يجيو عوينه عندنا ناضيه ياك. صحة والله. تهلاو فيكم الدراري ياك. يا خوتي حامة عين الله جديدة، هذه جديدة راه كانت القديمة من الظهر من الليل. المهم داكشي ناضي اخوتي، والله الا تحميمه ناضيه وتبارك الله. راه كانت الدنيا هنا عامرة. انت اخويا هيثم هو تنور شاشة تبارك الله اخويا. شوف عرفتي خارجه عنا بك صاحبنا، والله الا عنا بك والله. وزدت هو سالا ولا زدت فينا قاعدة. راك خويا واحد التحميمه ناضيه. خرجت داك الباب اللي كنت كنعس في الزنقة ديال هذه 3 سنين، خرج كيجري. المهم الحمد لله، قولوا لنا بصحة وراحة. اللي جا الفاس، اللي جا الفاس يدوز الحمه ديال الله، وكاين مولاي يعقوب. الى بقى شي وقيته ان شاء الله ندوزو له ونوريه لكم باذن الله. يلا تحية. صاحبي ديك الشيء ناضي. حتى داك واحد الشوايه في بن سوده تا هو ناضي والله الا ناضي. انا نمشي فيه صراحة. ايوا صافي انت مول الخير اخويا. دجاج مشوي ولا محمر؟ مشوي على الفحم. على الفحم على حسابك. الله. على حسابك. لا على حسابك العشاء وعلى حسابك هذا الماكلة ناضي. يا والله الا رحنا يا سلام الله يخليك. على حساب اخوتي، على حدك حساب هنا في المغرب كلشي على حسابك. الله سام راه انت هو قال لك غنجيو ندوز عندك شي vacances تما في الشيخ خوتي على زهر عندي. انت شي واحد عنده الزهر قال لك كلشي، احنا نشوفوا مازال لي 9 ايام بلا حساب ان شاء الله نشوفوا هذا الشيء هذا ان شاء الله. ولا جيتي اخويا امام المشاهدين كنقول لك مرحبا بك على راسي وعليا، بصح بغيت توصل عندي اخي عبد ان شاء الله كلشي قريب عند ربي الحبيب. خوتنا اي جا البحر. لا جيتي غادي نقطع عليك، غادي نقطع تقول لي نقطع عليك التليفون. قطعتي عليا. لا جيتي نقطع عليك التليفون. لا شوف وما اكثرهم اللي كيديروا هاد ال plan هذا. تشكالها غتقول لك يلا شحال ديك التليفون لا قدر بيش. عرفتني ندير اخي عبد الاله. ديرهاش. ياك اخويا صافي، ملي قلتي ما ديرهاش. في خاطرنا. كايناش خيط هنا؟ لا، حتى هما ما دايرينش قاك. فين سير؟ انا تبارك الله. هي الشاب كيشوفوا واش دايرين السبيطه ولا ما دايرين. شنو اللي اللور واللي اللور عاوتاني حنايا مع الجاج فيمي فيها كنت هابط اللور. مع الدراري اخوتي، ملي كنت هابط مع الدراري هابط ما دايرش السمطه اللور، وكان عندنا ال bagage بزاف، والدري صاحبي شد السرعة وما دامنا حتى شي حاجة، حيت عارفني مريض. هضر مع صاحبي، قال له مريض غير هضر معاه، انا سميت هابط، قال لي غير جلس خليك بلا ما تهبط. ايوا الخير الحمد لله ربي كيسلكها. سبحان الله، كي كنقولوا الخير في المساعده. انا خويا ديدي عين الله، حنا جبتهم عين الله، كتقول لي شارك معاه، لا زال مازال راه غير جات مع الشتا ما لقيتش كيفاش ندير معاه. انت مول لا، الخير لا يا خير خويا ديالي. المهيدي، تبارك الله خويا. اش نقول لك، الرحمة د ربي الحبيبه، راه شي شهر تبارك الله خويا ويا كطيح، انت مول الخير والله، ولله الحمد. والله يعطينا على قد النفع خويا الحبيب، واللي تضروا مساكن الله كي كنقولوا الله يرحم المرحومين والله يعوض الجميع. هادشي اللي تنطلبوا خويا المهم الحبيب. مسكينه في الصباح صاوبت لي واحد الطاوه الحريره، الله يعمرها يعزك، إن شاء الله. منها فطرت منها وتغديت منها. انا قلت لها صاوبي لي كل نهار غير الحريره، ما خاصني حتى شي حاجه. لا صاوبه لي غير الحريره والله. الله يحفظ كل واحد المهمة ديالو. هادشي اللي نطلبوا يا ربي، امين. ما كيحفظ. سمح لنا منهم الدنيا اصحاب والآخرة. الشوايه ديال بن سعود اخويا. هو هذا اللي كناكل عنده، وهذا تبارك الله معروف. شوف الحفار هذا تبارك الله خوتي، ها هو عنده داك الشيء ناضي، ما كاين خير ربي هنايا، راه كلشي ولا من هنا من اللور عاوتاني. اللهم بارك. يا انا يا انتوما. واو، شارع الوفاء اخوتي. حنا وصلنا. الله يسعد اسامه، هذا شارع الوفاء اخوتي هنايا نتعشاو. هذه restaurant هنا ديال كاتيا، نتعشاو هنا. راه عرض علينا خونا عبد الاله، قال لك الدجاج دجاج دجاج دجاج. السلام عليكم. كاين اخويا هنايا، هنا اخويا عبد الاله على حسابك، هنا تلفزيون وكذا هنا يا نزيدكم شي طبيله. والله يعني اجي اجي واحد العشيوه ناضيه غادي دوز اخوتي مع على حساب عمنا عبد الاله. يا سلام، بس شو عمران ناعس ناعس عسى ضرب نعسه، واش كيدير لهم دابا؟ خويا هيثم تكلم. خويا الحبيب، الله يسلمك الحبيب، كيف بقيت مزيان؟ الله يحفظك، الله يرحم لك الوالد. لا يخطاك اخويا، الله يحفظ لك والديك العزيز، الله يرحم الوالدين، الله يكثر خيركم ونعس. ناعس ناعس اخوتي، شوف شادة الدوغه. ناعس ناعس. لا كيبان لي تواقد شويه، تواقد عبد شوية. فيق عيما. قال لك هو كتشد الدوخه، هو راه بدا تيشقى. خويا عبد الاله كيبان لي انت اللي شادك الدوخه هاد الليله. خويا الدوخ وعبد الاله. لا اله الا ويا عبد الاله 9 ايام ندوخو، ملي قال لي كلشي على حسابي دبر عليه. نتوبو كي قال السي محمد نتوبو. انت مول الخير اخويا هيثم. هاي لا هيثم، اش كتعرف عليا اخويا؟ شوف. يقول لي اش كتعرف عليا؟ لا، لا، قول. بس كذب. لا، ما لا. بقول له شنو تتعرف؟ لا لا كنعرف عليه، لا غير رجوله اخويا بخلق الله، حنا غير ضاحكين وناشطين. قول لهم العشيرة مفوقاش من 2003. وعشرة قديمة وصحبه قديمة. 2004. ومازال كيف قلت له كنقولها له، كنقولها في ظهره، من الناس كي كنقولوا اللي مبواتين ومحطوطين في الصف الاول. في القمه. صراحة هذا هو اللي كاين. والهدايا الحمد حاشا. لله، شوف فين مشينا ما كنخليو صورة زوينة. يا اللهم لك الحمد، الله الهدايا يصلح حاشا يا خويا عيسى. ما كرهناش الوالدة مسكين كاينة هنا، حتى هي مشات ضربت واحد التحميمة هي وخوتي، وحنا سبقينا مشينا لعين الله تفارقنا، صونينا عليها سولنا دابا مسكينة الحبيبة قالت لك راه قديت غير تعشاو نتوما، اش ما تقولوش ما كايناش الوالدة. ان شاء الله دابا نخرجوا مجموعين شي اكران ولا نديوها نخرجوا شي خريجة ان شاء الله. نخرجوا مجموعين شي خريجة زوينة. انا اخي عمر ما نعيش لي مع راسك. الله يعطيك الصحة حبيبي. نعم. ودابا باش هادشي هذا غادي يدوز ناضي كلشي على حساب الكنادي. يلا قولوا لنا الصحة خوتي.